دلوقتي يعني هوري لكم حاجة عمرنا ما شفناها كصيادين. أحسن واحد بيقدم صيد الطيور في مصر على ما أعتقد والعالم العربي. هو يعرف نفسه الاسم. سامي جمعة صالح أبو تلات، الشهرة أيوة. ايوه من اشهر الناس في ابو تلات دي معروفه. واحنا عن دلوقتي بس هنقول له اول حاجه، يعني يا ريت كده صوت الخضاريه يعني. خدايا ده ذكر بتاع. وصوت الشرشيره. ايه تاني؟ وصوت البلبوله. صوت الزيه. صوت الحمرانه. الكيشه. عندنا صوت ايه تاني من ال نقول معايا برد بس صوت بقى نقوله الامري مثلا. السمانه. ما شاء الله. الغره. تعرف الغره ممكن تجيبها ان شاء الله. برد شاكرين يا عم. شكرا لله. البرد بس الله ينور عليك.